are you؟ نستنى شوية. شحال نكره نلبس طابليه، بصح لازم لازم. Hello, hello. Hello, hello. سلام، صحة رمضانكم، واش راكم؟ الوقت يجوز بالخفة. الوقت راهو يجوز وراه يجوز وراه يجوز. Okay، مانيش ندير نحطكم هنايا ولا نخليكم تما ولا je sais pas. عجبتكم الجبة ديالي؟ Bon، هادية burgundy، my favorite color، ما حلفت بلي نديها انا. It's so nice. بالك هي شغل يدير. Bon، انا ما نحبش short sleeve، so I mean I prefer long، بصح معليش، this is still okay. It's so cute, look, material is so nice. باش اذا نطيب بها، بصح اي بس هذوك سمال، معليش نبداو خلاص. وين حطكم؟ وين حطكم؟ وين؟ هذا أحسن، أحسن بكتير je pense. نخلوكم هنا. خليكم هنا معايا، راح ندير البوراك parce que لازم بوراك جديد. دوكا كملناه الاخر، ما هاري viande hachée. اليوم راح ندير chicken burgers. نديرو chicken burgers. وبالك shepherd's pie عفسة السم. Shepherd's pie ومن بعد شوش تانيك، ندير شوش تانيك. درت لكم حتى مكياج في رمضان. ندير غير شوية مسكارا وشوية نيفيا فاسلين، وتانيك مكياج ماشي حرام في رمضان، حنا فيه تما. ماشي كاع حرام تما. ماذا بكم اليوم ال negative comments ديالكم قارديهم عندكم please، thank you. اليوم انا good vibes، الواحد ناض فرحان تما ما تبداوش خيركم. اليوم راح نطيب معكم وراح ندير معكم chicken burgers. هذه ناقصة 5 minutes، معليش خليها ناقصة 5 minutes. اصلا انا في حياتي ما استعملت هاد الساعة، نستعمل تليفون. المهم so راح نديرو بوراك وراح نديرو ال chicken burgers. بصح علاش اذا موجد دوك ال chicken burger نحطو like in the كيفاش نقولو season and everything، نحط put in the fridge parce que ما impossible نطيبو. bon bien sûr ما راحش نطيب chicken burgers دوكا، راح نديرو من بعد. وبالك ندير shepherd's pie. بصح انا نحب shepherd's pie، ما باش اذا ماما تحب shepherd's pie. اي خلاص ما shepherd's pie اذا حنا نحبهم. على oui صح، شتي حكيمة والله ما كاينش عفسه، ما كاينش عفسه ما يشوفوهاش، ما كاينش عفسه they don't focus on دايما. بصح الواحد gets used to it normal. I don't. سارة هنا انا اذا انا ماشي سامعه بالساعة نتوما واش راكم سامعين بها، فهموني. انا pour moi هاد الساعة شباح هاي واحد كان تما باش ما بيش وعلاش انا في حياتي ما استعملتها هذيك الساعة في حياتي. Anyways لازم نشد شعري. okay ماشي نشدو complet parce que ضربت ساعة وانا نديرو ما نديرو هكذا خير باش ما you know. شريت تقاشري impossible نضم في الدار بلا تقاشر، impossible امبوحال. C'est bizarre اذا لبست تقاشر. Bon minute. Thank you, thank you, thank you. ندير les épices مع البصل، ولكن نزيد شويه les épices كي نحط اللحم parce que I feel that's the best way for flavor. Hello, red looks really good on you. Thank you so much. Believe it or not, burgundy is my favorite color. Burgundy and brown, my favorites. تلفت لي، ما بغيتش واحد تلفت لي. ايه، تقدروا تشوفوا شوية. هيا، المهم راهي صح، ربي معنا. صح، everything's possible. You can balance with work, you can balance with cooking, you can balance with uni, everything, everything. It's hard, but it's not impossible. المهم، لولو، تحبي الطياب؟ نحب الطياب parce que نحب الماكله، نحب ناكل، نحب. وبعد في رمضان شغل نبدا كي قاعده مكسله نبدا نخمم غير على الماكله. والله اذا ما نتشهاش، والله ما impossible. شغل زعما مش كي تعجبني الطياب بزاف parce que نحب الماكله، نتشهى. المهم، ملح، فلفل كحل bien sûr. Garlic powder، هذا parsley. Garlic، cayenne parce que اللي ما يحبش ماكلته spicy ما على باليش، و paprika، smoked paprika، sweet paprika، اي بابريكا، المهم بابريكا. Dried parsley, not really in flavour, just decoration mainly. وش تاني كندير؟ و تاباسكو، ايوا. هاو الحليب ديالكم، تفضلوا bien. Les épices، خلطوا كل شيء. ربي خذك هادو. و onion powder، ما ننساوش onion powder الحباب. خلطوا خلطوا خلطوا، c'est bon. المهم لازم يكون هكذا. ديروا les épices تحبوهم. هذا for the chicken burgers. الحمد لله. مازال مازال لازم يذوبوا bien. شوية اوريجانو. المهم يا محينك قد الدنيا هاد ال chicken definitely على نص direct. Hey, hello. باش تشوفوا راح استعملها. Gonna flat it down a little bit. Okay. هذا هو chicken breast. هذا مخلاه parce que it's good, and this one is so good. هادو هما شويه خشان تما لازم نريقليهم. Seriously. ان شاء الله باك ما تكونش ماما parce que راح تقضي، بصح نسحق واحد العفايس جيبهم لي. لا ما سحقش هذا. شنو داروا به؟ لا ماشي هذا. Nope، ما سحقوش. واش حطيبوا اليوم؟ احكوا لي شويه واش راح نطيبوا باه تمدوا لي كاش ideas. Alger. Oh. تسمى شكون يطيب لك؟ لا تعرف طيب؟ تعرف طيب c'est bien، اذا ما تعرفش طيب ربي معاك. البوراك البوراك. انا pour moi مكاينش طابله بلا بوراك، شغل ما درنا والو. سهلة باش المهم ال chicken راهو هنا وأيا نعمل في الفريجيدير. وهو يندم ساعة ولا هكاك قبل الأذان، parce que لازم يكون crispy meat. Perfect. Perfect, perfect, perfect. نشوف بلي ما درتش بزاف. Bon راح ندير عصام ما ديروهاش بصح معليش parce que vraiment. ما درتش بزاف، تما راح نكثر اللحم viande hachée. على بالي او طاب، بصح معليش نطيب معاه. يطيب كلشي يطيب. ما تندرش. حتى كلشي يطيب، même حطيتو لازم يطيب bien bien. C'est pas grave, c'est pas grave. Don't panic. No panic. شحال ندير واحدة أخرى بصح نسيت. Hi Nadia, how are you? How are you, lovely? Oui, سلام. Ça va شوية؟ Ça va, ça va? Oui. Wait, who's... No, it's not. I need to break it all down. عبالكم imaginez ما عنديش series. I finished all my series. Sima, if you recommend anything, Turkish, Lebanese, Egyptian, any series, ابعتولي please, parce que emergency, emergency. Hello Lulu, how are you? I'm good, thank you. How are you? شارك الله يبارك. طوال واش درتي له؟ والله ما درت له والو، خليته يطال وحده. What you cook? نونو، عجبتني هذه نونو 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 يا نونو. هنا راني ندير في البوراك. اليوم راح ندير chicken burgers. اليوم chicken burgers عسل السام shepherd's pie، بس ما باش ندير مع chicken burgers. درنا ال wings البارح، سمو impossible ندير ال wings اليوم. En fait يجيو ملاح مع chicken burgers. Bon ماما اذا كي هذا تشوفي ال live جيبي لنا chicken legs باك ندير fried chicken. طاب كل شيء. لازم نديرو اليوم عسل البوراك parce que I'm craving it. Bon, رايح في البوراك ماشي تاع viande hachée. نخليه يريح شوية، نحيه نحطه في ال bol. شكاين السلعة. والله هذه كلمة السلعة، oui السلعة تضحك. شكاين يا ودي، رانا مع الطياب، هذا واش كاين، ني جديد ني قديم، غير مع الطياب، غير مع رمضان ما والو. القطة ديالي راهي برا، راهي à l'aise مكسله، راهي تبرونزي. جيبيها كوكو، هاي دخلي، الله دخلي. ما كانش لازم نحلف parce que نسيت بلي القطة ديالي ما تسمعش، ما تسمعليش، تسمى ربي يسامحني ان شاء الله. Bon ندخلها من بعد بصح. يعطيك الصحة، merci merci merci. شحال الساعة؟ هاي 3، تقريبا 3:30. مازال الحال quand même، مازال الحال. ايوا ما سقسيتونيش كيفاش هذيك الشوربة. البارح المرة الاولى درت شوربة ما سقسيتونيش، ما بعثتوليش message، ما قلتولي والو، ما سقسيتونيش هارونا كيفاش هذيك الشوربة، بنينه ماشي بنينه، هكذا تعلمتي ديريها كيفاش، ما سقسيتونيش. معليش. المهم البوراك بطاطا الشوربة اللي طيبناها في الشوربة تدخل في ال bol. Okay طبزوها طبزوها bien bien bien. هذيك ال flavor وهذيك الشغل ودا ال seasoning تاع الشوربة وكلش يكون في البطاطا، ومن بعد تخلطيها مع ال viande hachée واحد البنه ما نكذبش عليكم، top top top. ومن بعد تيك معدنوس والزيتون، ومن بعد تيك حبه بيض، ومن بعد تيك هادي وما باش شنو fromage، bien sûr fromage. وهاليك هايليك. نعم راكم بلي انا تاني نحب البوراك تاع البطاطا وحدها، يعني نقدر ناكل بوراك بلا لحم بلا viande hachée بلا thon بلا والو. كاين بك بوراك تاع ال chicken اللي ما نحبوش بزاف، ما بايش وعلاش، بصح تاع ال chicken شو نحب les quiches ولا فيس بال chicken، بصح بوراك non non non، ماشي كاع بالدجاج. المهم بسم الله، هاي ليك نعمل كلش لداخل، علاش لا. لازم نحط الزيتون ونقطعو. ماشي دوك نكسر حبه بيض ابخي كي يبرد شوية. شوفوا كيفاش، شوف كلشي تخلط، كلشي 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 كلشي. ايوا نحطوها على جنب. كملنا بها. لولو وينها فازو؟ ايا برايك وين راهي فازو؟ فازو راهي تقضي، راح تشري واحد العفايس نسحقوهم parce que فازو ما ديرش big shopping، كل يوم shopping shopping shopping. واش راكي هذا وين جيت؟ مرحبا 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 لي دوكجا، مرحبا مرحبا، you are welcome. سنان شعري عباكم تغيبني الحالة parce que ضربت ما باليش شحال وانا ندير فيه، ومن بعد تيك نشدو ويعاود يولي شفتو تخرب complet. سنا نديرو سكمو bien. شد بك هنا مانيش حابة نشدو complet، impossible. It's gonna be like weird. عباكم راني غير ندور parce que كلشي لازم نطيبوه ماشي دوك. على بالي كل ولدي تيشو. نغسل زرودية، نغسل زرودية. ما bon ما نعاودش. لا لا ماشي شابه، حنا ما نديروش شباب وماشي شباب. So cute. Oh, so cute. أنا باش نضحك على كلش عبالكم في تيزر. Tu es ما شاء الله. Merci. C'est gentil. Toi aussi tu es ما شاء الله. الله يبارك ما شاء الله، كلشي كلشي. على بالكم عفسه الغيرة ماشي مليحة في الدنيا، نقولكم علاش. واش تقعدوا تشوفوا هكذاك باش في les lives ولا في story، ولا حنا كاع عندنا انستغرام، كاع عندنا تيك توك، كاع عندنا نحبوا واحد ال influencers، ما تقدريش تقعدي تتفرجي فيهم وتتغيري منهم parce que في حياة jamais jamais راح تقدري تكوني في بلاصتهم، même اذا شغل بلاصة مليحة ولا ماشي مليحة. المهم you can't، ما راح تقدري تشبهي لهم، ما والو. تسمى هذيك الغيرة في باطل، you're just wasting energy. تقعدي تماك غير just save it. تعلمي تحبي الناس، تعلمي هادي باش تغيري، c'est pas la peine والله. We all have different things in life. و même اذا تغيروا ولا ما شنو ما توروهاش هما parce que تبهديله والله. شغل I feel second hand embarrassment déjà. خلاص حشمت في بلاصتكم، انا حشمت في بلاصتكم. المهم نقطعوا الزروديه ديالنا. ما عندي déjà واجدة، بصح I don't have the mixed frozen veg, I only have peas. سما نستعملوا ال fresh. Anyways, fresh is gonna be nicer. The only thing is that it's gonna take longer to cook, but by the looks of it we have time. We have time. أني نخمم واش نحكي لكم، إذا عندي كاش جديد باش نحكي لكم، mais والله ما على بالي إذا كاين. في الصيف ان شاء الله راني حابة نروح للجزائر نحبط، parce que على بالي دائما نقولها، بصح vraiment لازم نحبط للجزائر. بصح تانيك انا وصاحبتي انا حابين نروحو، لا لا لا، نعاودو، رانا حابين نروحو ل Egypt، مصر. ومصر راهي كانت في la liste تاعي، يعني ما بايش يعني عندها بزاف. صعب واش ندير، ما بايش لا نروح للجزائر ولا نروح ل Egypt صاحبتي ولا نروح للجزائر وحدي ولا ما فايدة رايحة. Je pense pas. هي حابة تروح بلاصة واحدة اخرى. See, I need to think هاد العفايس serious. كي راكي مليحة؟ Oui، راني مليحة الحمد لله. Toi, ça va؟ واش راك مع رمضان؟ أنا for moi every year Ramadan is like feels different. Ramadan feels so different. Ah oui، والسمانه الجاية l'anniversaire ديالي. كبرت، حنبكي، حيولي فامي 24 سنه، 24. ايوا، ما يبانش عليك زعما 24 سنه، قولي تباني مازالك صغيره. Bon، مازالي صغيره، واش نهضر. والله الحمد لله اختي، ميرسي، الحمد لله الحمد لله. انا فرحانة بلي هو جاز لك bien وهو يجوز لك bien. قطعنا زروديه نحطها الطيب. واش تاني كان عندي جديد؟ واش تاني كان عندي جديد؟ راني حاسه بلي عندي كاش عفسه نقولها لكم، بصح نسيت. Happy birthday. Non، مازال سمانه، literally مازال سمانه، 7 days exact. مازال 7 days exactly. So خليك ماما، ميرسي سي، امين. Sorry، نقرا في les messages من فوق. شحال عندي هنا في ال live؟ Bon، ما نكذبش عليكم، عندي ما بايش شحال وانا في ال live. نكوبي نكمل ندير واش راني ندير، كي تجي ماما نكملو. Okay، كي تجي ماما نديرو live. ال live يكون خير parce que هي تكون تما وتاني نتوصل معكم وانا نطيب، ما كاينش احلى من هذاك الشيء. انا I find it hard to cook and speak to you guys، والله I have to be 100% focused. تما au revoir، ومن بعد شوية نعاود ندير لكم live. Bisous.